ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. مرحبا. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. ما شاء الله. مرحبا مرحبا. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. لله التكبير. لله التكبير. لله التكبير. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. ما شاء الله ما شاء الله. مرحبا. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. ما شاء الله. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ما شاء الله ما شاء الله. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. لله. نزلا من غفور رحيم. ما شاء الله. نزلا
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. ما شاء الله. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. نزلا من غفور رحيم. ما شاء الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. الله أكبر. دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الله أكبر. الله أكبر. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. الله أكبر. الله أكبر. دعا إلى الله وعمل صالحا. ما شاء الله. دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة. ما شاء الله. ادفع بالتي هي أحسن. الله أكبر. ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
الله أكبر الله أكبر. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الله أكبر لله تكبير لله تكبير. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ما شاء الله. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. ما شاء الله الله أكبر. مرحبا مرحبا يا وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. ما شاء الله ما شاء الله. وما يلقاها إلا الذين صبروا ما شاء الله ما شاء الله. وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. لله التكبير لله التكبير لله التكبير. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. الله أكبر الله أكبر. لإيلاف قريش إيلافهم ما شاء الله. رحلة الشتاء والصيف. لله التكبير لله التكبير. فليعبدوا رب هذا البيت. الله أكبر. فليعبدوا رب هذا البيت
شاء الله. فليعبدوا رب هذا البيت أطعمهم من جوع. الله أكبر. الذي أطعمهم من جوع. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العلي العظيم.